كاع المعلم اللي تيبيع العظام ما عمرو يطيح على راس مال. العظام تيتعطاو للمساكين، الدراوش كاينين الناس اللي كيجيو عطيني واش كاين شي عظام بغيت ندير الحريره، ما عمرها شافت هي اللحم، بغات غير العظام. راه جا واحد السيد عنده واحد الجزاريه، تقول لي واحد المراة عطيني عافا وليدي واش كاين شي عظام، قال ناض فيها دار فيها الجزار. قال لي هذاك السيد مال هذه المراة هذه؟ قال لي ودي صدعتني، كل نهار عطيني العظام، كل نهار عطيني العظام. ويعيط ليها، خلص ليها عام ديال اللحم كيلو في النهار. كان بغى يدير عملية ديال القلب في فرنسا، مشى لفرنسا، قال لي الطبيب بريتي. الله سبحانه وتعالى داواه من عنده على الخير اللي دار. تصنتوا ليا، بقاو تجمعوا فيها الورثة ودني منكم، اقسم لك بالله الا هكا، الى عام ديال اللحم اللي خلص ليها كيلو في النهار ما باقيش ديال العظام. الناس اللي تيتقلبوا على الاخرة الشريف وفيهم الايمان قوي، والله سبحانه وتعالى شفاه من ديك العملية ما تلاش دارها. كون على بال. واحد الجزار تيعبر لواحد كيلو قل 100 غرام، ديما تيعطي يدي ليه 100 غرام. فين ما خرج جابو تيعبروا في الدار، تيصيبو خاصها 100 غرام، تيلوح حجره تيصيب 100 غرام ديال الحجرة، ويجمع ليه واحد الكركور ديال الحجر. واحد الليلة ويقول له جي تعشاي معايا، قال لي لا، قال لي والله تجي تعشاي عندي. مشى دخلو تعشى، غادي خارج هو يقول لي هز عليا هذا الحرام هذا هو. قال لي دير اش هذا الحرام؟ قال لي هادشي هو اللي كنتي كتدي ليا، هادو هما ال 100 غرامات اللي كنتي كدير ليا، هز هذا العرام تاع الحجرة هو. تيطلب فيه وتيقول لي اسمح لي. الشريف، الشريفين ضربوا بعرام تاع الحجر. اصعب حاجة هي الميزان، الميزان. واقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان واوفوا الكيل والميزان. الله سبحانه وتعالى ذكرها في القران بزاف، الميزان الميزان الميزان، وقالوها ناس الغيوان، قال لي الميزان الميزان. الناس راه كانوا يخدموا الموازين، اما هادشي اللي جديد دابا راه تيعبروا لهم غير النماري والشراط يا الشريف، 0.4 0.6. هاو البركة تتنزل، المعلم تنزل البركة قدامه في اللحم اللي قدامه. الا كان تيعبر بحال هذا الميزان، تيعبر ديال الضو كلشي طاير. راه جيت فيه تيقول قلت الفرتيت هكا، وتيلوح في الماكينة ولا يلوح في الميزان. وانا نقول اش دير افلان؟ قال لي ويلي انا ما شاريش. لا ما عرفتي باش تخر بك. وانا نجي ونصيبو تيديرها غادي وتيديرها في وسط الشارع. فين وصلت يا المعلم؟ عارف اش كدير يا المعلم؟